يا إخواني، نحن بحمد الله سبحانه وتعالى نملك أعظم حل لجميع مشكلاتنا، لكن للأسف كثير من الناس ما يؤمن بهذا الحل أو ما يفعله في حياته. حل للمرضى وللمنكوبين وللمديونين ولكل صاحب حاجة في الدنيا، وهو الدعاء والتعلق بالله سبحانه وتعالى. والله يا إخوة، ما يمكن أن يتوجه الإنسان إلى ربه سبحانه وتعالى صادقا من قلبه فيخذله ربه جل وعلا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا سألت فاسأل الله. ويقول الله سبحانه وتعالى: ادعوني أستجب لكم. ويقول جل وعلا: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. الله جل وعلا أقرب إليك من كل أحد. يا أخواني، شوفوا المرضى كيف يتعلقون بالأطباء ويتوسلون إليهم، وكذلك الفقراء كيف يتعلقون بالوجهاء والأثرياء والأغنياء. كيف لا نتعلق بالله جل وعلا ونعلق آمالنا به سبحانه وتعالى وندعوه ونلح عليه جل وعلا؟ والله لا يمكن أن يخذلنا الله سبحانه وتعالى أبدا أبدا. فثقوا بالله وعلقوا قلوبكم به سبحانه وتعالى.